زوج فلاون عاود خدمة ثغشتين راني رابح عندك السيقار في دورنا accordage la guitare، accordage standard كان تسمع ما تتفهم. donc voilà نسياد نتبع نتخمم partie par partie، تتبع في تتبع par وين تتفهم et cetera et cetera. donc voilà، c'est parti pour l'introduction تاع شتاكين. voilà نزيدو نعاودو ثاقينا. ساعات شطة بس دعوة السويد السويد. Petit démarrer sec. Bon, ساعات تتبع باش دعوة. نعاود واقينا. donc troisième fil، deuxième case. نعاود encore السويد. Voilà, نكمل. نزيد نعاودي واقي. Pardon. شكيلة rapide كي فاكي. با تقريب ذاك. سي عاود تسوي. خدمة تقبل قبل تتبع تتبع باش تولي ماشي كيس le rythme rapide مشي ديفا. Vraiment que les petits détails par la fin باش تشوفوا مساعدتهم مشي على الدفاع كي ندير. Je suis pas un expert راني رابح, mais une سنة وانت الدنيا هاي صحيتو, la prochaine fois.